قال صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن، وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد كل ليلة: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. يحق لقلبك أن يمتلئ فرحا ويطير طربا، لأنه وجد ضالته في حديث يحوي هدايا عديدة مجموعة في جعبة واحدة. فالتصفيد في اللغة هو شد الأصفاد، وهي القيود والأغلال في أيدي المسجونين وأرجلهم، لذا جاء في رواية مسلم: وسلسلة الشياطين، وهي التي كانت تسرح عليك طوال العام تؤذيك وتغويك، فأعانك الله عليها اليوم، فقهر مردتها وسلسل سادتها، ليخمد في الصدر وسواسها، ويخنس في القلب إغواؤها. فمن كان اليوم أسير شهوة ملكته منذ سنين، أو صريع فتاة أركعته كعبد ذليل، أو أدمن أكل الرشوة والربا وأموال اليتامى والمساكين، وأيما امرأة كشفت زينتها وأبدت مفاتنها للناظرين، إلى كل هؤلاء نقول: أبشروا، فعين الله تصنعكم، والأبالسة في أصفادها ترمقكم، ونفوسكم إلى الخير والثابة، وعن الشر هيابة، ولم يبق إلا أن تعالجوا خطرات نفوسكم ووساوس قلوبكم. فمن أصر منكم على ذنبه بعد اليوم فإنما هو انحراف داخلي، لا ينتظر شيطانا يغويه حتى يكون هو المبادر إلى الشر ليقع فيه. ولئن صفد الله شياطين الجن فإن شياطين الإنس يتكاثرون في رمضان وينشطون فيه دون غيره، حتى إنهم ليقومون بدور إبليس على أكمل وجه، ويحتلون مكانه، ويملؤون الفراغ الذي تركه، ويستعيرون صوته البغيض ويهتفون به في أذن كل مؤمن أول الشهر: أمامك شهر طويل فارقد. ونظرة واحدة إلى أكثر ما يعرض في الفضائيات في هذا الشهر تبرهن لك على ذلك. ففي رمضان يكثر الرقص والتثني، ويزداد العري والتغني، ويتهجد الغافلون على أنغام الموسيقى، ويتعبدون في محاريب اللهو، ويتأخون مع الشياطين، ويلتمسون التوفيق من الأبالسة والنجاة من الهالكين، والرضا من المغضوب عليهم، والهداية من الضالين، ونظرة الوصال من أهل النار. وفي الوقت الذي نطالب فيه الأمة بالنهوض وملاحقة العصر وزيادة الإنتاج ونبذ السلبية، تسير هذه الفئة في الاتجاه المعاكس، وتصر على المضي قدما في جريمة قتل متعمدة تستهدف أخلاق الأمة بالتسيب، وصلابتها بالتميع، ورجولتها بالتأنيث، وحصانتها بالانهيار. وما نشر هذا الفن المزعوم في هذا الوقت المبارك من العام إلا نشر نعي أمة يراد لها أن تلبس الكفن بعدما رماها أعداؤها بالوهن. ولما كان هذا الوباء مستفحلا وقل أن يسلم منه أحد في رمضان وفي غير رمضان، كان على طالب النجاة اليوم أن يعلن في صراحة وحزم حملة المقاطعة، لأن نوازع الشر مدبرة، ورسل الشهوات مطرودة، وتجارة الشيطان بائرة، وهو يوسوس اليوم ولا يجد من يصغي إليه، ويغوي ليجد الرد صداه في الأرجاء. فلو كشف عنك الحجاب اليوم فاطلعت على أبواب النار لوجدت حولها صحراء شاسعة لا يقف عندها أحد، ولوجدت الزحام كله عند أبواب الجنة 8. ها هي الجنة تزينت للناظرين، فتحت أبوابها، ففاح عبيرها، وحان قطافها، دعت كل طائع وكل عاص، بل وكل فاجر وباغ. لسان الحال: أقبل وإن تتابعت الذنوب، أسرع وإن أثقلت الخطايا، بادر وإن أرهقت الشهوات، انهض وإن غلبت الملذات، أبذل، فالبخيل كل البخل اليوم من بخل على نفسه بالجنة. أبواب التوبة مفتوحة كي تقبلك، أسباب المغفرة ميسرة كي يغفر لك. وإذا كان العام كله جزرا
فهذا أوان المد. بل ما سمي رمضان بهذا الاسم إلا لأن الذنوب تمرض فيه أي تحترق. ووالله ما فتح الله لك أبواب الجنة وهو يريد أن يحرمك منها، وما أغلق أبواب النار دونك وهو يريد أن يعذبك فيها، وما صفد الشياطين إلا لتقبل عليه. فانظر إليه كيف يعاملك وكيف تعامله، كيف يطلبك وأنت تهرب منه، كيف يدعوك إلى نجاتك وتتوانى.